شوفوا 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 البنات، ما تدخلونيش في هذه المعمعة صراحة الله. عرفتي تواصلوا معايا شي بنات في الواتساب، صراحة الله، عرفتي كيهضروا معايا بواحد الطريقة زوينة. عواطف علاش ما تهضريش انت على هذا الشيء اللي طاري دابا وكذا، بما انك عندك قناة وهذه. لا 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 لا، لا. انا الا دويت غيطيروني من هنا. عرفتي الا فتي هضرت، عرفتي الا هضرت راه غيغبروني. عرفتي تخيلوا شنو غيغبروني؟ غنغبر نغبر بهاد الكلمة، بهاد الكلمة غيغبروني، حيت انا هضرتي شوية قاصحة، واخا كنبان لكم هكا كنهضر calme، الهضرة ديالي عرفتي راه السم. عرفتي شنو هو السم؟ السم ديال الهضرة هو اللي غادي نقدر نخرج، ولكن من الاحسن نسكت، فهمتي؟ هادشي تيضر في الخاطر والله، كيبكي كي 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 صراحة الله. عرفتي باش غادي نعبر لكم راه بزاف كلمات قاسية الا جيت نخرجها، صعيب الحال صراحة الله. les jeunes اللي طالعين دابا، les jeunes زاد، صراحة راه كيدويو على راسهم وعلينا حنا اللي ما درنا حتى حاجة، كيهضروا علينا حنا اللي صراحة الله الجيل الثمانينات والتسعينات حنا واكلين الدق، واكلين الدق ديال بصح، وما هضرناش وما عمرنا هضرنا على حقنا. ونهار اللي كاع اللي هضر الجيل ديالنا راه كلا الدق ديال بصح. المهم من هذا الشيء كامل الله يخلي لنا مغربنا، والله يخلي لنا مليكنا، والله يعطيه صحيحته، وان شاء الله يا ربي تيسر الامور، وان شاء الله تكون المغرب من الحمد لله المغرب من احسن البلاد، والناس كاع من الدول كاملين كيتمناو انهم يكونوا البلد ديالهم بحال البلد ديالنا. الحمد لله بلادنا زينة، وطننا زين، ونتمنى ان شاء الله نبقاو دائما متحدين يد في يد. وعلاش ما نموتوا على ترابنا؟ وفعلا حنا كنموتوا على تراب المغرب، كنموتوا على ملكنا. علاش؟ بالعكس الا هضرنا نهضروا زوين.